السلام عليكم، معكم سارة في المطبخ. قبل هلا عملنا البيتزا بالمقلاية. اليوم حنعمل فطيرة البيتزا بالمقلاية، فطيرة محشية من جوا بيتزا ومن فوق كمان طبقة بيتزا، يعني بطبقتين بعجينة جدا رائعة. حنعملها بالعجينة السائلة من دون حتى ما نلمس العجين، من دون ما نخمرها حتى. دغري بتجهز معنا ودغري فينا نشتغل فيها، اخده معنا استواء من تحت لفوق. وصفة جدا رائعة وكتير حتعجبكم ان شاء الله. أول شي بدنا نبدأ بتحضير العجينة السائلة. هالعجينة كتير حتعجبكم إن شاء الله. بيلزملنا 3 أكواب من الطحين أو الدقيق المنخول. بدنا نضيف عليهم ملعقة كبيرة من السكر، بالإضافة لملعقتين صغار من الخميرة الفورية. وملاعق الخميرة الفورية مثل العادة ما بنخليهم مليانين حتى ما تتغير المقادير معنا. هلأ بنخلط كل المكونات الجافة مع بعضها. نحن هون ضفنا الخميرة مع الطحين لأنه هيدي خميرة فورية بتنضاف على المكونات الجافة. هلأ بنضيف عليهم كوب ونصف من المي الدافية، أكيد ما تكون كتير سخنة، تكون دافية بشكل عادي، مع رشة خفيفة من الملح، بالإضافة لنصف كوب من الزيت النباتي. وأهم مكون بهيدي العجينة هو اللبن أو الزبادي أو اليوغورت. هالمكون جدا أساسي بهيدي العجينة. ما حنستعمل حليب، حنستعمل بس اللبن والمي. حيخلوا العجينة عنا رافخة بشكل رائع، مع طعم كتير طيب وقوام جدا رائع للعجينة. اللبن أكيد لازم يكون بحرارة الغرفة، ما يكون بارد. وهيك بنكون خلصنا مكونات العجينة. هلأ ما علينا إلا نخلطها بالملاعقة. نخلط منيح حتى نحصل على قوام متجانس. ما دغري تفكروا هلأ إنه بدنا نضيف مي، خلطوا المكونات كلها منيح بالأول وحتحصلوا على قوام كتير لين وحلو. في حال احتجتوا تضيفوا مي فيكم تضيفوا ملعقة واحدة بس، حتى هيك تخلوها متجانسة أكتر. ولازم نخلط بالملعقة لمدة دقيقتين حتى نحصل على هيدا القوام وتكون العجينة عنا لينة، مشان ما تطلع مفرفتة وتتكسر. لازم هيك نخلطها شوي بالملعقة حتى نحصل على قوام أحلى. وآخر شي منرش رشة طحين خفيفة حتى نجمعها هيك من برا على بعضها وبتصير جاهزة عنا. هالعجينة كتير منكم طبقها وبعتلي صور تطبيقاتها كمان. كتير نجحت معكم العجينة بالمقلاية، طلع قوامها جدا رائع. عن جد بنصح اللي ما جربها أصلا يجربها وتعطوني رأيكم فيها، وإن شاء الله كتير حتعجبكم. هالعجينة ما بدنا نخمرها، بس حنتركها 10 دقايق حتى ترتاح المكونات شوي، وبتصير دغري جاهزة حتى نشتغل فيها. هلأ لتسهيل الشغل بالملعقة اللي بدنا نشتغل فيها هيك شوية زيت على الخفيف، وبدنا نخلط العجينة مع بعضها حتى نفضي الهواء منها. فيكم تضيفوا شوية زيت السن على العجينة حتى تخلوا قوامها أسهل، بأنه نخلطها هيك مع بعضها بتصير من برا ما عم تلزق وبتصير أسهل بالشغل. هون ضفت زيت زيتون، طبعا فيكم تضيفوا زيت نباتي أو زيت زيتون حسب الرغبة. وهيك بتكون العجينة صارت جاهزة عنا حتى نشتغل فيها. هلأ كرمال صلصة البيتزا فيكن تعملوا انتو الصلصة اللي بترغبوها. وفي حال عباكن صلصة بيتزا سريعة بديلة للصلصة اللي بتاخد معنا وقت، هحطلكن اياها بآخر الفيديو، والمكونات تاعنا كمان بصندوق الوصف أسفل الفيديو. هلأ منيجي على المقلاية. هون في شي أساسي بالوصفة بدنا نعمله. المقلاية مقاسها 18 سنتيمتر، ما فينا نعمل بمقلاية تكون أكبر من هيك بكتير. يعني 18 ل20 منيحة، بس أكبر من هيك حتاخد معنا وقت منيح حتى تستوي، لأنه هون نحن عم نعمل طبقتين على المقلاية بحشوة من جوا. كرمال هيك بدنا نعمل فطاير بهالقياس. بنصحكم تستخدموا هيدا القياس مش قياس أكبر، حتى تطلع معكم نتيجة ممتازة، ما يطلع في تعجين أبدا، تطلع مستوية كلياتها من تحت لفوق. نمسح المقلاية بشوية زيت حتى ما تلزق عنا العجينة، وكمان بنستعمل مقلاية غير لاصقة، وهيك كمان بيسهل علينا مد العجين أكتر. بنعمل أول طبقة بهيدا الشكل، شايفين العجينة شو سهلة عنا. وفوق أول طبقة دغري بنحط صلصة البيتزا يلي عنا وبنمدها بالتساوي على العجينة، وما بنطلعها كتير برا على الأطراف لأنه نحنا بدنا نسكرها بالطبقة التانية. وهلأ فوق صلصة البيتزا منحط أي حشوات نحن عبالنا نحطن للبيتزا. أنا هون ححط هوت دوغ قليته على جنب حتى ياخد طعمة أطيب. مع الخضار ححط هون فليفلة خضرا مقطعة قطع صغيرة، مع شوية زيتون وشوية ذرة. طبعا انتو الحشوات بتعود حسب الرغبة، بتحطوا اللي انتو بتحبوه.
ومنحط عليهم شوية جبنة كمان، كتير حتعطينا طعمة طيبة، عن جد كتير حتطلع مميزة. بس حتقدموها لعيلتكن حيدوقوها وحيقولولكن شو هيدا اللي جواتها، ما حيخطرلن انه هي بطبقتين وانها حتكون من جوا كمان محشية بالبيتزا واخدها الاستواء الحلو بنفس الوقت. هلأ بعد ما حطينا حشوة البيتزا بدنا نحط الطبقة التانية من العجينة السائلة. بنصحكن انتو عم تشتغلوا بهيدي العجينة خلوا كاسة معكن على جنب صغرورة، بس بتنزلوا فيها الملعقة وبتصير هيك شوي مزيتة الملعقة، بتصير دغري بتنمد معكن العجينة بس تتزيت. شايفين كيف دغري بس عم حط الملعقة على العجينة دغري عم تمد معي وتروح على الجنب اللي بدي اياه. وبس تحسوا انه في جناب قصة ناقصة من العجينة السائلة بتصيروا بتضيفوا شوي شوي مثل ما ضفت بالملعقة على الجناب. كتير سهل الشغل فيها، ابدا ما بيعذب، حتى لو شوي هيك حسيتوا انه عم ينقص من الاطراف بتضيفوا شوي شوي على حسب الرغبة حتى تقدروا تسكروها كلياتها بشكل منيح. شايفين كيف؟ واهم شي مثل ما قلت لكم الملعقة خلوها دايما هيك مزيتة شوي، بتصير العجينة دغري بتنمد معكم بسهولة. هلا ححط هون ورق القصدير او الالومنيوم، فيكم تحطوا الغطا للمقلاية، واذا ما متوفر عندكم الغطا للمقلاية مثل ما انا عندي هون بتحطوا ورق القصدير بهيدا الشكل حتى نضمن انها تستوي عنا بشكل كامل. وهلا بدنا نحطها على النار. هلا على النار، على نار هادية وعلى أصغر عين، لأنه هي مقلية صغيرة فما بدنا عين كبيرة، بدنا عين صغرورة. وبدنا تكون النار أهدى الشي عنا، يعني تكون كتير هادية ما تكون قوية. بدنا نترك 10 دقايق هي ومغطاية لحتى تنشف عنا بالكامل من فوق. ما بدنا أي شي يكون بعده سائل من فوق ومنه ناشف حتى نضمن إنه العجينة استوت عنا وما تطلع أبدا معجنة. هلأ بس عم حط صلصة البيتزا وبس عم حط باقي المكونات، طفيت النار عليها كرمال ما تاخد استواء من تحت وما بتكون عم تاخد استواء من فوق مثل ما بدي. فطفيت النار بس هيك دقيقة واحدة حتى نحط كل المكونات اللي بدنا اياهم، بنحطهم بشكل سريع، بنرجع بنغطي عليها وبنضوي النار من جديد حتى تكمل وحتى تذوب الجبنة عنا من فوق. وحتى ما عم غطي عليها بأحكام كتير، يعني بس المهم تتغطى وما تكون كتير مكشوفة حتى تستوي عنا وتاخد هيك الشكل المطلوب والاستواء المطلوب. وهلأ بعد مرور الوقت اللازم وخلص نتأكد انها هيك اخدت لون من تحت، صارت اخدة لون وعلى الاطراف مثل ما شايفين هيك مشقرة شوي دغري ببين علينا، والجبنة دابت فخلص صارت جاهزة. منطفي عليها ودغري صارت جاهزة للتقديم. منقطعها ومنقدمها، وهلأ حقطعها قدامكم وورجيكم كيف كمان شكلها، كيف اخدة استواء، وكيف هيك الطبقة اللي فيها من جوا عطيتها سماكة رائعة. عن جد عن جد كتير كتير طعمها طيب ومميزة، والحلو فيها انها هيك من دون فرن بالمقلاية بوقت كتير سريع. ابدا ابدا ما بتطلع معجنه معنا، يعني انتم شو بالخطوات اللي قلتلكن عنها اعطوها الاستواء اللازم على نار هاديه وغطوا عليها وابدا ما بتطلع معكم معجنه. عن جد كتير لذيذه وكتير طيبه، وهيك مدعومه يعني طبقتين وجواتها حشوه ومن فوق حشوه وهيك فيها هالجبنه واخدة طعم كتير طيب. عن جد وصفه كتير كتير لذيذه وطيبه. شايفين كيف العجينه على الاطراف مستويه ومبينه مستويه من فوق، يعني العجينه هون بتاخد عنا استواء من تحت لفوق. شايفين كيف؟ ابدا ما بتطلع معنا معجنة وبتطلع كتير لذيذة. كتير بنصحكم تجربوها وان شاء الله كتير حتعجبكم. اهم شي مثل ما قلت قبل يعني المقلاية ما تخلوها مقلاية كبيرة حتى ما تطول عندكم لتستوي، وبنفس الوقت ما تقووا النار عليها لانه اذا قوينا النار فهدغري حتاخد لون من تحت حتبين عليكم انها خلص صارت جاهزة بس هي ما حتكون مستوية من جوا. كرمال هيك خلونا على مقلاية صغيرة على عين صغيرة وعلى نار هادية، هيك بنصير منضمن الاستواء ومنضمن انه نحصل على بيتزا كتير لذيذة. وهيك العجينة صارت عندكم، تقدروا تعملوا عليها أي حشوات للبيتزا أنتو بتحبوها وأي نكهات بترغبوها. هالعجينة كتير كتير ناجحة وكتير حتعجبكم إن شاء الله. وهلأ صلصة البيتزا السريعة اللي قلتلكن عليها قبل، اللي بيحب يعملها صلصة جدا سريعة ما بتاخد معنا وقت، بيلزملنا ملعقتين كبار مليانين من معجون الطماطم، منضيف عليهم ملعقة كبيرة من الكاتشب، بالإضافة لربع ملعقة صغيرة من السكر، وربع ملعقة صغيرة فلفل أسود، نص ملعقة صغيرة توم بودرة، ونص ملعقة صغيرة بصل بودرة.
بالإضافة لشوية أوريغانو بتحطوا حسب انتو قديش بتحبوا طعمه ظاهر بالصلصة. أنا بكتفي بهيك رشة بالإيد بتعطي طعم كتير طيبة وما بتطلع قوية، مع رشة ملح شوية زيت زيتون. وهلأ بدنا نضيف عليهم المي حتى نرخيهم، نستعمل نصف كوب مي تكون ساخنة كتير يعني فينا مغلية حتى دغري تدوب المكونات مع بعضها، نخلطها بشكل منيح ونحصل على قوام يكون هيك متماسك على بعضه وهيك مناسب لقوام صلصة البيتزا. وإذا احتجتوا حسيتوه كتير جامد بتضيفوا شوي شوي مي حتى توصلوا للقوام المطلوب. وهيك بنكون وصلنا لنهاية الفيديو اليوم. إن شاء الله تكون عجبتكم الوصفة، كتير بتمنى تجربوها وتعطوني رأيكم فيها. صحتين وهنا.